شوف السؤال ده سؤال إحصاء وستاتستكس، بيقول في تاون فيها 1000 سيتيزن، 10% prevalence of disease X، يعني باختصار 10% منهم عندهم disease X و900 يعني 100 يعني، وفي 900 من المفروض ما عندهمش المرض. A screening test for disease X was just developed with sensitivity 80% و specificity 70%. How many people without a disease اللي هم كام؟ 900. How many من ال 900 دول will be falsely diagnosed positive، يعني false positive result هتطلع، يعني انه كم واحد من ال 900 النتيجة هتقول ان ده false ان هيطلع false positive وهيطلع شكله عنده المرض بس هو ما عندوش المرض. دي بتعتمد على السبيسيفيسيتي الى حد كبير، هنشوفها دلوقتي. افتكروا الارقام دي معايا، وبعد كده معذره هنشوف ايه وصلنا النتيجه دي ازاي. الميديكال دايجنوز سنسيتيفيتي هي الابيليتي ان في تيست يايدنتيفاي الناس اللي عندها المرض، يعني ترو بوزيتيف ريت. السبيسيفيسيتي is the ability of the test to correctly identify those without the disease، يعني true negative. هنا انا عندي لما نيجي نبص لها كده ال 1000 population البريفلنس 10%، معناها ايه؟ معناها 900 بني ادم do not have a disease، ماشي؟ السبيسيفيستي هي الترو نيجاتيف من دول، يعني ان انا لما انا اعمل التيست واقول ده يقينا ما عندوش المرض، هي دي السبيسيفيستي. فسبيسيفيستي 70% من ال 900 مع ار ترو نيجاتيف، يعني دول نقدر نقول 70، والباقي ال 30%، ما هو السبيسيفيستي 70% بس، يعني 30% يطلعوا فولس بوزيتيف. فكم من دول هيبقوا فولسلي دايجنوزد؟ كم من ال 900 يبقى فولسلي دايجنوزد بوزيتيفلي؟ 30% ايه منهم؟ لان السبيسيفيستي بقى كام؟ 70%، يعني 30% بيطلعوا فولس بوزيتيف. فمن ال 900 اللي ما عندهمش المرض 30% للاسف التيست هيطلعهم بوزيتيف. 30% من ال 900 كام؟ 270. ودي الاجابه اللي ايه هو ايه وصل لها في الاحصاء ايه دهيت. فلما نيجي نشوف الحل بنشوف ايه هي السنسيتيفيتي والسبيسيفيسيتي، ناخد فكره عنهم، وبعد كده بنشوف ان 10% مرضى، يبقى 900 المفروض ما عندهمش المرض يقين، ما انا عارف البريفالنس خلاص 900 ما عندهمش المرض، والسبيسيفيسيتي 70%، يعني 30% هيطلعوا فولس بوزيتيف. 30% دول التيست هيشخصهم غلط. 30% من ال 900 لما نيجي نعمل الحسبة هتطلع 270 زي ايه الإجابة. السؤال ده بيقول حد عنده كان bleeding per rectum، واحد عنده 75 سنة، ودي تفرق. presents with blood pressure 90 على 60 وهارت ريت 120، يعني ده داخل في hypotension وبداية وشوك. His vital signs improved slightly مع crystalloids و packed red cell infusion. Which of the following is considered the most appropriate next step in management؟ ايه اهم حاجه نعملها له في المانجمنت؟ اهم حاجه نحدد سبب الايه البليدر ده وموقعه فين. هل هي انجيوما مثلا موجوده اول اوفر ذا جي اي تي او كده؟ فعرفا في اي حاله جي اي تي بليدنج في السن ده بنفضل نعمل ايه ابر جي اي تي اندوسكوبي وكولونوسكوبي عشان نشوف الكوز بتاع البليدنج بوضوح. في حاجات ما تبانش بسهوله في السي تي سكان، يعني بليدر انجيوما صغيره فتحه مش هتبان في السي تي سكان، ولا البيريوم انيما بسهوله، اللي يبينها الاندوسكوبي. ولذا في حالات البليدنج بير ريكتم او بليدنج في سن اولد، حد كبير في السن، بنعمل upper ولور جي اي تي اي اندوسكوبي ونشوف الكوز. اسباب كثيره منها هيمورويدز وفيشر ألسرز بروكتايتس inflammatory bowel disease diverticulosis ischemic colitis angiodysplasia radiation therapy واذرز. الانجيوديسبليسيا دي ممكن تبقى موجوده في اكتر من مكان ومحتاجه both upper and lower AGI endoscopy عشان اقدر ايفالويت الكيس جيدا. فلازم احدد سورس البليدر الاول، وبعد كده ادخل في further level A of investigations على حسب الحاله.
موست كومن كوز اوف ميجالوبلاستيك انيميا. هو شوف الميجالوبلاستيك مشهوره دايما مع البي 12 والفوليك اسيد. اللذيذ ان هنا مش حاطط بي 12 اساسا، فيعني ما فيش غير الفوليك اسيد. بس هي مش قضيه كده وبس، قضيه الفوليك اسيد ده موجود في الاكل النباتي، النباتات، وكتير الناس بتهمل ياكلوا رز، ياكلوا لحوم بكذا، والنباتات الفريش كمان. فكتير بيهملوا فيها. فالفوليك اسيد ديفيشنسي ريلاتيفلي كومونست كوز عامه، بالذات بتزيد النيدز مع الديفلوبمنت في البيوبرتي، مع الحمل، في ادويه كتير بتنهبت الفوليك اسيد ميتابوليزم. فالحقيقه الموست كومن كوز هو الميجالوبلاستيك انيميا هو الفوليك اسيد ديفيشنسي. الزنك ما تعملش الميجالوبلاستيك. ايرون ديفيش تبقى مايكروسيتيك، العكس خالص، وهايبوكروميك. انيميا اوف كرونيك ديزيز برضه مايكروسيتيك هايبوكروميك. السفيروسايتوزس ما هياش ميجالوبلاستيك انيميا. فهنا الاجابه هي ايه؟ فوليك اسيد ديفيشنسي الكومونست كوز للميجالوبلاستيك انيميا. وادي دي نورمال بلاد سمير، وبنقول ان الفوليك اسيد ايه اساسا جاي ايه من الايه البلانتس والفودز اللي كتير من الناس بتهمل في اكلها. ولو انا هنشخص الميجالوبلاستيك انيميا في وسائل كثيره، ولكن من وان سنجل لوك على البلاد بيكتشر لو لقينا هايبر سيجمنتد وايت بيسيز، دي بتساعدنا في تشخيص الميجالوبلاستيك انيميا على طول. يوم ما الاقي الكلمه دي تساوي ميجالوبلاستيك تشينجز. ليه بقى؟ لان لما مفيش فوليك اسيد او بي 12 حتى لانقسام الخليه، تيجي تحاول تنقسم ما تعرفش، ففي مشكله في الدي ان ايه والسيل ديفيجن. فهي بكل محاوله بتبقى سيجمنتد النيوكليس في محاوله الانقسام، بس مش عارفه تكمل الانقسام. فتلاقي المحاولات دي كلها جايه على شكل انها كانها كذا سيجمنتس موجوده فيها، تسمى هايبر سيجمنتد. شايفين الشكل ده؟ نيوكلياي او ليوكوسايتس، هايبر سيجمنتد نيوكلياي فيها، دي تساوي ان في ديفيشنس بي 12 او فوليك اسيد او ميجالوبلاستيك ايه تشينجز. ونشوف الاسئله اللي بعد كده باذن